موزاييك FM، الإذاعة الأولى في تونس. مرحبا بكم. التجربة باش تتواصل مع ال Pro League كما تبعتوا توا سنوات معنا. سليم كريم مدير ال Pro League، مرحبا بك. مرحبا يا عبدو، مرحبا. والتجربة احنا سعداء جدا في موزايك انه نتواصلوا مع كل الجمعيات، واحنا نحبوا نشجعوا الجمعيات هذوما. موعد في ال Forum Sport اكيد كل ما فما اخبار، ولكن الموعد الرئيسي معنا ديما في Récap Sport كل نهار احد. تابعوا النتائج نتاع الفرق الكل ونمشيو معك سليم للقرعه والتفاصيل. عايشك عبودة، مشكور على الاخر على الاستضافة خويا، ومانيش غراب عليكم كما كل عام. القرعة موجودة لهنا في موزايك، donc pour gagner le temps نتعداو directement لل tirage au sort. تعطينا القرعة ال poule A: TP، Géant، CSTA، Ford، Magasin Général، BTL، Meuble Intérieur. ال poule B: Italcar، Somatra، Afrique Béton، Délice Danone، Wassia، Assurance Bial، Modern Leasing. ال poule C: Saïda، Concentrix، Sagem، Magro، Topnet، Mezzo et Délice. C'est bon، شدينا كنا القرعة امورنا واضحه. بعد كالعادة نعطيكم ال calendrier. journée الاولى باش تكون 5 ان شاء الله.